لو معاك جنيه الفلاح فدي سعره عامل 12,000 جنيه. لو معاك جنيه الفلاح عم إدريس الأقصري الأسمر الجميل فدي سعره يا جماعة عامل 12,000 جنيه. لو معاك يا حظك يا هناك. بس قبل ما أقول لك ليه سعره عامل 12,000 جنيه وإيه المواصفات اللي فيه اللي خلته بالسعر ده، فبطلب منكم يا جماعة رجاء بالله عليكم تعملوا لايك للفيديو عشان يوصل لكل الناس، وتعملوا لنا اشتراك في القناة على قناتنا على اليوتيوب عشان جميع الفيديوهات اللي خاصة بالعملات النادرة والشحيحة توصل لجميع الناس. كمان لو انت بتشوفنا على الفيسبوك فبطلب منك اللي انت تعمل لنا لايك وشير ومتابعة عشان اقول لكم على اماكن بيع العملات واسعارها، كمان في 4 اماكن تبيعوا فيها العملات. اما لو انت بتشوفنا على التيك توك فتعمل لنا متابعة وتعمل لنا اعجاب وتخش على قناتنا على اليوتيوب وتعمل لنا اشتراك في القناة. ويلا بينا يا جماعة دلوقتي نخش جوه الفيديو ونتعرف على جنيه عم إدريس الفلاح. ورجعنا لكم يا جماعة من جديد، بسم الله الرحمن الرحيم، ويلا بينا نبدأ الفيديو. ايه القصة بتاعة الجنيه بتاع عم إدريس الفلاح الأسمر الجميل اللي سعره وصل ل 12,000 جنيه؟ القصة باختصار اللي خلت الجنيه ده غالي كده ان عم إدريس ده كان احد الخدام اللي موجودين في قصر الامير فؤاد، كان شغال خادم في قصر الامير فؤاد، وكان الامير فؤاد بيحبه جدا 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 قبل ما الامير فؤاد يتم توليه عرش مصر. في يوم من الايام كان عم إدريس نايم فحلم في حلم جميل ان الملك فؤاد اللي تولى حكم مصر واصبح ملك، حلم بيه ان هو تولى عرش مصر وهو لسه كان امير. فكان في رؤياه دهوت كان بيقول لك انا رؤياي كلها صادقه، فقرر ان هو يقص رؤياه على الامير فؤاد ساعتها اللي كان بعيد كل البعد ان هو يتولى حكم مصر اصلا، لانه ترتيبه في العيله المالكه كان بعيد جدا جدا. فصبح الصبح وراح للامير فؤاد وقص عليه الرؤيا وقال له انا حلمت ان انت تتولى حكم مصر، مش هتتولى حتى حكم مصر كسلطان، لان مصر في الفتره دي كانت واقعه تحت الحكم العثماني وكانت سلطنه. قال له لا، ده انت هتبقى ملك على البلاد وهتعلن استقلال مصر وتبقى مملكه خاصه تحت حكمك. ساعتها الملك فؤاد بص لعمي إدريس الفلاح وبص له بسذاجة وقال له انت ساذج وان ولا مبالاة كده، وقال له ان الحلم بتاعك ده بعيد كل البعد عن الحقيقة، ولكن وعد قال له لو الحلم بتاعك ده هو تحقق انا اول جنيه هصدره في عهدي هحط عليه الصورة بتاعتك. وشاءت الاقدار بعد فترة ان الملك حسين كامل اللي كان بيحكم حكم مصر سنة 1917 لحد 1920 مات. وبعد ما مات كان الانجليز، كانت مصر ساعتها واقعة تحت الاحتلال البريطاني، كان الانجليز بيدوروا على ملك ينفذ لهم كل رغباتهم وينفذ لهم كل سياساتهم ويبقى قريب منهم ويسمع كلامهم، ولقوا المواصفات ديت بتنطبق على الملك فؤاد اللي كان عايش مدة كبيرة جدا في انجلترا. وبالفعل انجلترا بالاتفاق مع الدولة العثمانية قررت تولي السلطان فؤاد حكم البلاد، وبالفعل تم تولية السلطان فؤاد حكم البلاد. وبعدها على طول أعلن السلطان فؤاد تحويل مصر من سلطنة لمملكة، وبذلك يبقى تحقق حلم عم إدريس كامل الفلاح البسيط دوت. قال له كمان أنت هتبقى ملك مش هتبقى سلطان، وبذلك تحقق حلم عم إدريس كامل. فقرر الملك فؤاد ساعتها ان هو يوفي بعهده، على الرغم ان عم إدريس كان توفى وكان مات، إلا أن أصدر قرار بطباعة صورة الفلاح العظيم عم إدريس على أول عملة هو أصدرها في عهده وهو صورة الجنيه. فتم طباعة صورة عم إدريس على الجنيه المصري في 26 يوليو 1926، وبذلك يعتبر هو أول صورة في التاريخ أو أول شخصية عامة في التاريخ يتم وضعتها على صورة عملة اللي هي الجنيه المصري. ليه؟ لأن كان اللي موجود ساعة قبل كده كان بيتم وضع رئيس أو ملك أو سلطان على العملة، مفيش أي شخصية عامة ولا فلاح بيتم وضعه على الجنيه. وهو دي اللي خلى إن العملة دي نادرة، لأن تم طباعة منها كميات قليلة جدا، وهي اللي خلاها نادرة، وسعرها بيوصل فعلا ل 12,000 جنيه، بس بيتراوح سعرها من 3000 جنيه ل 12,000 جنيه على حسب حالتها. لو هي بحالة الأنصر فبتوصل ل 12,000 جنيه، أما لو هي رديئة وفيها تجاعيد وفيها خدوش فبتوصل من 3000 بالتدريج كده لحد ما نوصل ل 12,000 جنيه.
انا كده يا جماعه خلصت ما يخص عمله عم ادريس. طب ابيع العمله دي فين؟ هبيعها من خلال 4 اماكن انا قلت عليهم في الفيديوهات اللي فاتت. اول حاجه من خلال الاسواق الحره سواء في القاهره او في الاسكندريه، ديت اول حاجه، او من خلال الجروبات اللي موجوده على الفيسبوك اللي بيتم عمل مزادات عليها وبتعرض العمله وبتبيعها، وهسيب لكم روابط للجروبات ديت في الرابط اسفل الفيديو. او بتبيعها من خلال المتاجر الالكترونيه اللي موجوده على جوجل زي مثلا علي اكسبريس وزي ايباي وزي جوميا وزي امازون والعديد من المتاجر الالكترونيه. كذلك بتبيعها على موقع اوليكس لبيع العملات النادره والشحيحه، تعرض العمله وبيتم بيعها هناك على بعض الفئات. ديت ال4 اماكن اللي بتبيع فيهم العمله. انا خلصت كده يا جماعه كل ما يخص العمله بتاعه النهارده، فبطلب من حضراتكم ان انتوا تعملوا لنا لايك عشان تشجعونا ان احنا نجيب لكم بقيه العملات النادره والشحيحه واماكن بيعها واسعارها. تعملوا لنا لايك بالله عليكم يا جماعه، ما تنسوناش باللايك عشان الفيديو يوصل لجميع الناس، وتعملوا لنا اشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لنا سبسكرايب على قناتنا على اليوتيوب. اما لو انت بتشوفونا على الفيسبوك فتعملوا لنا لايك وشير ومتابعه. اما لو انت بتشوفونا على التيك توك فتعملوا لنا اعجاب ومتابعه، وتخشوا من خلال قناتنا على التيك توك على اليوتيوب وتعملوا لنا اشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد وجديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.